الرئة يعني لنج. عبارة عن ايه؟ عضلة. الرئة عبارة عن عضلة، ولنفرض ان دي العضلة، تمام؟ العضلة دي لها جزء امامي ولها جزء خلفي ولها جناب. يبقى الرئة عضلة، العضلة دي لها جزء امامي وجزء خلفي ولها جناب. يعني بقى ايه امامي ويعني ايه خلفي ويعني ايه جناب؟ امامي anterior anterior anterior، خلفي posterior posterior posterior، الجناب lateral lateral lateral. كده اللنج anterior وposterior ولاترال. الرايت لانج فيها 3 لوبس والليفت لانج فيها ايه؟ 2 لوبس، ودي هي اساس حلقتنا النهارده. تيجي نشوف ازاي. عندي الرايت لانج فيها كام لوبس؟ فيها 3 لوبس. والليفت لانج فيها كام لوبس؟ فيها 2 لوبس. فانا عايزه اسمع بالستاتوسكوب في كل جزء من ده. عايزه اسمع في الجزء ده وفي الجزء ده وفي الجزء ده. والليفت لانج عايزه اسمع في الجزء ده وفي الجزء ده. طيب ايه الجزء ده والجزء ده؟ هل له مصطلح علمي بالانجلش؟ طبعا. بالراحه بقى، واحده واحده مع بعض عشان نحفظ. الرايت لانج فيها كام فص؟ 3 فصوص اللي هي 3 لوبس. الجزء ده اسمه superior superior. الجزء اللي في الوسط اسمه middle. الجزء اللي تحت اسمه inferior. يبقى الجزء اللي فوق اسمه superior، الجزء اللي في النص اسمه middle، الجزء الاخراني اسمه inferior. طب قمة اللنج اسمها ايه؟ apex apex apex. يبقى انا عندي اللنج في الرايت منقسمة ل3 حاجات: superior middle inferior. طيب في الليفت حاجتين بس، هتبقى superior وانفيريور. تمام. يبقى انا كده محدده هدفي لما اروح للبيشنت عشان اعمل اسكالتيشن لللنج، ايه الاماكن اللي انا هعمل فيها. بس انا عندي مشكله. ايه هي المشكله؟ ان حوالين اللنج عندي ايه؟ ريب، ضلوع. تمام. طيب انا هحط الستاتوسكوب فين بقى؟ ما انا عايزه اوصل لللنج. هحط الستاتوسكوب ما بين الضلوع. ما بين ايه؟ ما بين الضلوع. يبقى ما بين كل ضلع وضلع اسمه ايه؟ intercostal space. ما بين كل ضلع وضلع المسافة الفاضية دي اسمها intercostal space، والمسافة الفاضية دي هي اللي هستخدمها واحط عليها الستاتوسكوب ايه بتاعتي.